السلام عليكم، مرحبا بجماهير كرة القدم التونسية. قدامكم الجولة 29 من البطولة باش تكون على ثلاثة دفعات، نهار الجمعة 8 ماي والسبت 9 والأحد 10 ماي. بطبيعة الحال الديربي بين الترجي الرياضي والنادي الإفريقي بحضور جماهير الترجي، ولكن النادي الإفريقي عنده فريق ممتاز قادر باش يعمل نتيجة إيجابية ضد الترجي الرياضي. بينما نهار الجمعة الملعب التونسي باش يواجه اتحاد بنقردان من أجل المرتبة الرابعة، مستقبل سليمان مع مستقبل جابس في تفادي النزول. شبيبة القيروان باش يستقبل الاتحاد المنستيري، مباراة يلزم القيروان ينتصر فيها. الأولمبي الباجي مطالب بالانتصار على شبيبة العمران للنجاة من النزول. ثم نهار السبت المرسى باش تواجه النادي الصفاقسي، النجم الساحلي باش يواجه النادي البنزرتي، ثم ترجي الجديد باش يواجه نجم المتلوي. ثم المباراة الديربي هي أهم مباراة في هذا الموسم باش تتلعب من أجل الفوز بالبطولة التونسية، واللي يربح صح عليه.